الو ريدو، ال forfait متاعي راهو طار في جمعتين، راني نستعب فيك الناس الكل. هيا حطوا haut-parleur وتبعني. OK. اول حاجة نعملوها نحيو التطبيقات اللي تخدم في الكواليس، يستهلكوا ال data وانت تتفرج في التيك توك ومولا الدار مش هنا. قاعدة télécharger في jeu كبير بال 5G نتاع تليفونك. يا خويا الويفي موجود، راه روتورات 5G وريدو موجودين باش يسهلوا لك حياتك في الدار. اما ما تحطوش تحت الطاولة وتستغرب علاش الانترنت ضعيفه. حط الروتور في بلاصة مفتوحة وعاليه، اي تليفون يوريك شكون ياكل ال forfait. التحديثات التلقائية ديما تختار أسوأ وقت وتاكل ال forfait من غير ما تحس. خليها بالليل على الويفي. 5G يعطيك السرعة، أما أنت تعطيه العشوائية في استعمالك. مانيش باش نقول لك تقلل من الفرجة على خاطر ال forfait، بدل الطريقة مش المتعة. في بلاصة ما تنقص من الجودة، بدل في العادات، طفي l'autoplay، نقص شوية من screen time، وديما خذ الجودة على الكمية. من بدل العادة مش الجودة، وخلي ال forfait يخدم معاك ماهوش ضدك، وتمتع بيه على اقوى réseau 5G وريدو في تونس.